سوق راه ماشي حر، واش على العافيه. يلاه دخلت انا دروكا، دخلت انا يلاه داخل دروكا، دابا غير منين ندوز؟ تسمع الاثمنه؟ اثمنه ما كاينش 86، 186، ما عندهاش هادشي اللي عندهم. عمرك سمعتي الخروج المليون؟ شحال؟ المليون. لا لا، ما سمعتوش. وراه غادي تسمعوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله من سوق الجمعة المعدني بتاريخ 14 شهر 6 2024. كما تلاحظوا كاين واحد الزحام شديد. السوق تبارك الله عامر أكثر من القياس، كاين جود المليح، كاين الثمن شويه. الثمن واحد شحال الثمن، ولكن الحمد لله الجودة. هادو 70 جملة. 70,000 ريال جملة، تبارك الله، من جماعة المعدن. اش بان لك السي الحسين في هذا الزحام اللي كاين؟ تبارك الله، هاد الزحام اللي كاين بان لي الناس جايه تشري، جايه تقلب، قالت وربما يبان لها رزق هنا كاع، يبان لي سوق بحال رحل مراكش جاني. ها كاين الزحام بزاف. وكاين الزحام بزاف، وراه ما تدخلش دابا في وسط المغرب، دابا واحد ما تعرفش، راه دابا راه دوشت انا بالغبار. لا لا الله. لا اله الا، وكاين المليح انا معلم، كاين المليح. اليوم خرجوا الناس الخرفان مزيانين، الثمن شويه راه. انت شو تبارك الله. دابا تقريبا بحال هذا راه داير 105، 106، تبارك الله. ها هو داكشي اللي قالنا الملك الحسين، 120، تبارك الله. الثمن شاد في بلاصتو. وهذا المرضي شحال ثمنه؟ هذا 100. هذا بغا فيه 100. تبارك الله. لا انت بغيتي، لا عطوني 80، فيه 100. الله يسخر لك المرضي. شحال بغيت تبيع؟ تبارك الله، تبارك الله، كاين اللي مليح. ها هو السي محمد تيقلب، واقيلا بغى يشري شي خروف. انت اش كدير السي محمد في وسط الخرفان هنا؟ واه السي محمد، واش هو كدير في وسط الخرفان هنا؟ واش دخلتي في وسط المليح هنا المرض؟ اخويا زوين، بغينا نتغداو ولكن. شوف هذا، سول على هذاك شحال ثمنه هذا، شحال؟ سير سولو. شحال قال لك ثمن؟ تيهضر في التليفون، تيهضر في التليفون. تبارك الله. وشوف هذا السي محمد، والسي محمد شوف هذا كي داير، ها هو، ها هو هذا، تبارك الله. نعم، عجبوك القرون السي محمد، عجبوك القرون، عجبك الشطبي. الله يسخر. شحال ثمن هذا المرضي؟ هذا 122 جمله، والواحد هذا بواحد 130. يا سي محمد عندك 130 هذا، واش عندك 130؟ شتك تتقلب. ايوا لا اله الا الله. انت كتشوف تبارك الله، كلشي زين، ولكن راه حتى 130 و 140 راه زين. الشطبي دابا اللي عنده الكرون دايرين بحال هكا هو الشطبي. هذا هو الشطبي. والله يسلمك، الله يسخر. نجيبوا واحد الدوره ونخدم ان شاء الله. نعم. نجيبوا واحد الدوره وغادي نخدم. سير على الله، سير على الله، الله يسخر لك، سير على الله. يعني اليوم الجمعة من الأحسن الإنسان ما يجيش، كاين الزحام بزاف وغاب التنظيم، لأن كثير الناس، كثير الخرفان، كلشي كثير، حتى الطريق عامرة. أنتم شوفوا كلشي مرون، كلشي عامر، الزحام يا خويا. وشحال هذاك المرضي؟ شحال شريتو هذاك؟ بيع بيع بيع. سير الله يسخر لكم. ما عرفت شحال تباع. سير الله يسر. 10000 درهم اخويا. يا على 10000 درهم، وكل حقيقه. اش بان لك السي حاج؟ والسي حاج ثمن هذا تقريبا شحال يكون؟ ما يكونش 160 ولا 160 ولا 100. اش بان لك في السوق؟ راه هضرتي وشتي ثمن؟ كاين الغلا. 160 وزين. 160 زين بها هذا. زين بها. حيت راه خروف كبير تبارك الله، تبارك الله. وصافي لا. اسمح لي سيدي، نشوفوا خروف قال لك 160 راه مزيان هذه، سير الله يسلمك. وانت راه درتي وشتي. ها. درتي وشتي. لا درت انا غادي. اش بان لك في السوق؟ غلا. فين غادي دروك؟ غالي، غادي نمشيو لدار التونسي ولا. دار تونسي ولا الاربعه؟ لا، دار التونسي لا قريبه. هي اللي قريبه. بعيدة عليا شي شويه. ثمن. اللي غلاو السوق. نعم المرضي. الشناخ اخويا هما اللي غلاو السوق. ياك. هذا هو المعقول، هما راه موجود الخير الحمد لله. كاين الخير. كاين الخير وكل تيمشي على جهدو. علاش هادشي اللي كاين. والاثمنه انت غير هو الشناخ هو اللي مطلع السوق شويه. هو اللي مطلع السوق، ولكن راه دوك الناس اللي تيجيبوا الغنم بالكثرة تيقول لك ما بغيتش نفرز. لا كاينه هذه القضيه. هو من بغا يبيع هذا؟ والمسكين بغا يبيع للشناق. علاه المسكين بغا يشري 10 ولا 20؟ لا ما يشري يشري واحد. ما يشري ولا تيمشي واحد. على جهدو. الله يكون في العوان. ايوا هادشي الله يخليك. الله ييسر لك. الله يحفظك. تبارك الله عليك. اش بان لك اسيدي؟ الله يسر، الله يحفظكم ليا. نعم اسيدي كاين الغلا. الناس كاع ما يجوا لهاد الله يكون في العوان، الله يسخر. غالي بزاف. شريتي؟ لا الحمد لله شريت انا. الحمد لله تبارك الله عليك. نسولوا الحاج واش قلتي غتمشي لدار التونسي؟ لا غالي هنا. غالي هنا. غالي هنا. تبارك الله راه كاين اللي قبالت. غالي بزاف. شوف تبارك الله راه الزحام اللي كاين. الناس ما قادرين تدوز. نعم. والناس ما قادرين تدوز. الله يكون في انا العوان. بغيت نرجع بحال دوك ما لقيت الطريق. سير الله يسر لك. الركوب ما لقيتو. الله يكون في العوان تبارك الله عليك. كاين المركب غادي ندبروا لك فاش تمشي دروك. سير الله يسلمك. ها هو السي ابراهيم ان شاء الله يكون في العوان. قال لك بغا يمشي لدار التونسي يتقدى. سير الله يسهل عليك السي ابراهيم، تلقى النصيب ديالك. سير الله يسهل عليك. ها هو مشى مسكين، شتي مشى. اش بان لك السي محمد؟ مشى مسكين يشري، قال لك بغا يمشي لدار التونسي يشوف الثمن تما، راه قال لك طايح شويه. راه هو مشى مسكين، الله يسهل عليه. هو اسطورة الخير فين طلع قهروا الزحام، تبارك الله الزحام زحام تبارك الله. يعني السوق مرونة كما نشوفه، يعني في الطوموبيلات في المطار وفي كذا. يعني من احسن اليوم الانسان ما يجيش اليوم الجمعة المعدن، الجمعة ديال المعدن. انتم شوف القضية مرونة يعني كاين. ديالنا ابراهيم. السلام عليكم. وركبوا طريق عمرو، طريق الزود انا ما كاين منين ندوز. واش كنا نزلوا كنا على رجلينا. الزحام اخويا الزحام. والزحام وعمرو الطريق. فين نزلنا هو كيلومتر. يلا خا ابراهيم مشينا يلا. مدينة الطريق هذاك قال لك 76 الحاج ابراهيم. شحال؟ 76. هذا 66 76 هذا 66. 66. بعد جوج تلقى مش فيا. اش بان لك السوق؟ وي غالي سوق راه مش حر واش على الهديه. يلا خدينا دروكا، خدينا يلا داخل دروكا ما لقينا منين ندوز. تسمع الاثمنه. اثمنه ما كاين 86 186 ما عندهاش هادشي عندهم. عمرك سمعتي الخروف المليون؟ شحال؟ المليون. لا لا ما سمعتوش. وراه غادي تسمعوا اليوم. لا لا الله يحضر السلامة ودي. لا لا كاين ثمن. والله يرتب قلوبهم علينا وصافي هذا ما نقولوا. والله يرتب قلوبهم عنا والله يوسع عليهم. انا سيدي اش قلتي؟ والله يسمح يا واشربوا يلا. بروفا. عجله اتساع قلت ليه. شاف الخيرات تبارك الله. الخروف اجي من هنا الا بغيت تدخل على هادشي راه السي ابراهيم. تبارك الله. 101 تبارك الله 101. زوين شنو كاين كاين؟ نعم السي ابراهيم ما لقاش، ما لقيتيش السي ابراهيم ياك؟ والسي ابراهيم. العافية شي على. العافية شعله. سول سول. ما شاء الله. ها. الناس الله يهديهم وصافي. الله يهديك. كيعطيهم الكره في النهار. نعم. بحال واحد السمنة قال كيعطيهم 10 دراهم. pistache. اللي تياكل ما تعطيه ال pistache ولا ما تعطيه كاع. تعطي ال pistache. قالها الله يكرمك. شحال اخويا شريتي شحال؟ 4 دراهم ياك؟ ولا تهضري 4 دراهم. 80. 4 دراهم 5 دراهم. راه شراه شراه. ها هو السي ابراهيم باقي تيقلب. ها انت المليح السي ابراهيم، ها انت المليح، ها هو المليح. شتي راه كاين، راه ما كاين 120 140. 6 دراهم هذول. ها وليتو تهضروا غير بالدراهم ياك؟ المليح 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 تبارك الله تبارك الله. الاخوان خير موجود. وشحال المرضي هنا؟ شحال؟ 130. وهذا بحال بحال. قول لي هذا على هذا، هذا اللي فيه الخط الاحمر شحال تبع هذا؟ هز ليه راسو نشوفوا سميتو. 130 تبارك الله 130. والسي ابراهيم وشوف 130. ها هو تباع. كي داير السوق المرضي اليوم؟ سوق غالي تبارك الله. كاين ثمن؟ كاين الثمن. واليوم مشحر. شحر وكاين العياد داخل بزاف. داخل. العياد الخروفه غالية داي. تبارك الله تبارك الله. وشي عيد ان شاء الله. قلتي هذاك تباع دابا شرا شي واحد بغى يدير مراكش ولا؟ تباع هذاك. قال لك مشى. هو هذا هو، ما عجبك شي واحد فيهم لا تصاوب. شوف الا عجبك شي واحد هنا راه بغى يتصاوب معاه. تبارك الله. الساعة ديال فين هذه؟ السلعة ديال الولاد ديال بارك. ديال فين؟ 44. ديال 44 هي ديال هنايا المنامة. تبارك الله. الله يسخر المرضي. تصاوب مع الناس. ضروري. الله يسر لك. 100 درهم ولا 200 درهم ماشي مشكل، نقص ما زايد ناقصه ولكن واحد هو اللي يتعامل مع الدرويش وصافي. الله يعطيك الصحة، الله يحفظك، سير الله يسر لك. تبارك الله تبارك الله. الله يسخر المرضي. اللهم امين يا رب العالمين. شحال هنا قلتي يا المرضي؟ شحال هنا؟ شحال؟ 87 تبارك الله تبارك الله 87. ها وشحال هنا المرضي؟ شحال هذا المليح؟ 130. ها؟ 130 تبارك الله تبارك الله. كي داير السوق اليوم؟ وشحال شوية؟ كاين الثمن كاين الثمن تبارك الله. 130 الف ريال الاخوان. والله يسخر الله يسر لك. كاين الثمن السوق ما مشيت يا خويا. يلاه زوين. هما كاع جمع اليوم وعاوتاني نفس الثمن كاين. امضرا لقيتي ولا مازال؟ لا خويا باقي الله باقي تنضو. تلاقيتي معايا ذاك النهار في حلمنا بها مازال ما شريت. عاوتاني تندور عاوتاني في الجمعة باقي الثاني على الله. كاينه السومه كاينه واحد السبع. واش كاين الهزان شوية اليوم؟ شوية الحمد لله كاينه الهزان دابا كاينه الحمد لله الهزان. بانوا لي واخا الناس الناس كاينه السومه راه الناس بدات تهز راه فيها العيد فيها راه بدات تهز الناس. واخا كاينه السومه. درتي في السوق وشتي اثمنه؟ درنا السوق كاين الثمن كاين الغلا. كاين الاثمنه. مهما كان الغلا بلا تيشري. دخل هذاك اثمنه مخلطه وصافي لا. الله يكون في العوان للدريوش. الله يكون في العوان وصافي. الله يكون في العوان. كي داير السوق المرضي؟ السوق قاسح. نعم قاسح شوية السوق اليوم. السوق اليوم شحال اخويا السوق اليوم؟ لا شريتي ولا باقي؟ انا شريت، انا ما شريتش من هنا، شريت من الكوري. الله يكون في العوان اللي باقي ما شراش. هو هذا المساكين باقي ما شرا. الله يسهل عليك الله يسر امورك. انتم كما تشوفوا الهزان راه كاين والثمن كاين كما تسمعوا الاخوان الثمن كاين. الله يكون في العوان الله يكون في العوان الله يكون في العوان للجميع. هز اخويا ذاك الخروف راه طاح لك. هز. عندك تهرسو عندك تهرسو. مول الكروسه شوية عليك. عاونهم تبارك الله. كاين الغلا كاين الغلا. عاونوا السي الحاج عاونوا. اش بان لك السي الحاج؟ اش بان لك ثاني؟ خويا باين الغلا. نعم الثمن باين كاين الثمن. وكاين الغلا تدور من قبيلة وباقي ما شريتيش. والله ما لقيت داكشي اللي عندي ما مشرى لياش. شحال جاتك تقريبا باش بغيتي تشري؟ 65 70 كاع. 65 70. والله يسر لك الله يكون في العوان. غالي السوق. نعم هو الباين موجودين ولكن الغلا كاين. الزحام عندك المرضي عندك حط الخروف في الارض. والزحام الاخوان كما تشوفوا تبارك الله كاين. سير على الله. قول يا سي ابراهيم شنو قلتي؟ اش قلتي لي على الثمن؟ الغلا والزحام وما كاينش الباين كاين ولكن الثمن كاين. وما كاينش منين تدوز. هو زحام. الزحام تبارك الله كما تشوفوا راه السوق راه عامر ما كاينش والخبابر تبارك الله. ها انتم ها والهزان كاين المعلم. ها انتم تبارك الله. شحال شريتو هذا المرضي؟ شحال شريتوه؟ شحال شريتي؟ 95 تبارك الله الحاج تبارك الله. سير الله يسخر لكم تبارك الله عليكم. الهزان كاين تبارك الله. شحال شريتي هذا الخروفه؟ شريت اسطورة الخير اسطورة الخير بتهضر تبارك الله تبارك الله. يلا سير. السلام عليكم. الله يرحم والدي. واش شريتي ولا باقي؟ والله الا باقي بالرب. واش جيتي تشري للوالد ولا خليتي الوالد ماشي يشري؟ الغلا خويا اللي حتدي على يدي 80000 60000 الا واش هذا ما اش بغيت تقول من لا اله الا الله. واش درتي في السوق شتي؟ لا اله الا الله. تبرا درنا تعيين. الله يكون في العون. الله كاع. الله يكون في العون. والله اش بغيت واش جيتي تشري الخروف ولا خروفه؟ الله يجيب السلامة يا رب. يا رب تجيب منين السلامة. جيتي انت منين؟ من آيت الحربي المايت مسعود. من آيت آيت مسعود. مسعود العاصمة. هذا الشيء اللي كان. شحال جبتي ديال الفلوس باش تشري خروف؟ جبتي ب 60 ما شاريش. ما شاريش. 70 ما شاريش. شري شي خروف. 90 190 ما في غادي. لا اله الا الله. والله يكون في العوان الله يكون في العوان. انتم كما تشوفوا الاخوان الجران كاين والثمن كاين. شحال شريتو هذا المرضي؟ 70 تبارك الله. وفينا السي الحاج 70000 ريال. شحال؟ هذا مزيان 70000 ريال. و70 قال لك وجا غالي. الله يكون في العوان. هذا انتم خروف ديال 70000 ريال. تبارك الله، الله يسخر. والهزان راه كاينه الاخوان، الهزان راه بان السي ابراهيم، ياك؟ نعم. لا به زوين. شحال شريت هذا الحاج؟ شحال؟ شحال؟ 86. سير الله يسخر لك، الله يسخر لكم. 86. والهزان الاخوان واحد الزحام تبارك الله. ها انتم الهزان كاين تبارك الله، الله يكون العوان تبارك الله. الزحام كاين الاخوان. شحال شريتي المرضي؟ 42. سير الله يسخر لك، الله يسخر. تبارك الله السوق عامر بزاف اليوم. حنا ديما في الجمعة ديال المعدن. هذا نبيعوا ليه. تبارك الله هذا من الله، تبارك الله يستاهل هو. اشترى راسه هنايا. جاتي. تبارك الله. الله يسخر. تبارك الله يعني زوينين. الكسيبه هادو دابا اللي بيكسب يجي يجملهم هاك، يديهم ويتهلا فيهم، يعطيهم العرف، يعطيهم بلاصة نقية، ويشوف الوكر ديال البلاد، والله غادي يكمل عليهم. شي دروكات ديال دير فيهم الخير، تاكلهم وتشربهم. هذا دروكا ما لقيتش ما لقيت. شحال تاكل فيهم؟ 10000. ما كاين سلعة 10000. تبارك الله. قال لك هذا 90. زوينين هذا. وهذاك 96. هذاك ضعيف شويه، داك الشيء علاش راه كسيب، شوف كسيب ديال فين هاد الساعة؟ ديال فين؟ الشماعيه. الشماعيه. كاين ديال الشماعية انا بزاف. بزاف. زوين هذا. هذا شطبي زوين. لا لا هذا زوين. لا لا هذا القياس اللي زوين. هذا غادي يكون سداسي، هذا ياك؟ جامع هذا. هذا اللي بغا نقرا. شحال هذا المرض؟ شوف مولا. ها؟ تبارك الله. هذا واقيلا هو اللي جامع. يا سي محمد هذا. 100000 ريال. اللي بغا القرون ها هو. تبارك الله عليك، الله يحفظك، الله يسر لكم، والمليح كاين. زوين تبارك هذا هو الله. يسخر ربي، هذا هو يسخر ربي. 104000 ريال. 104000 ريال. تبارك الله زوين. زين تبارك الله، الله يسخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله من سوق الجمعة المعدني بتاريخ 14/6/2024. كما تلاحظوا كاين واحد الازدحام شديد. السوق تبارك الله عامر أكثر من القياس، موجود المليح، كاين الثمن شوية. الثمن واحد شحال الثمن، ولكن الحمد لله الجودة. هادو 70 جملة. 70000 ريال جملة تبارك الله من جماعة المعدن. اش بان لك السي الحسين في هذا الزحام اللي كاين؟ تبارك الله هاد الزحام اللي كاين بان لي الناس جاية تشري، جاية تقلب، قالت وربما يبان لها رزق هنا. قال يبان لي سوق بحال رحل مراكش جاني. هاكي كاين الزحام بزاف. وكاين الزحام بزاف، وراه ما تدخلش دابا في وسط المغرب، دابا واحد ما تعرفش، راه دابا راه دوشت انا بالغبره. لا لا يلاه. لا اله الا، وكاين المليح انا معلم، كاين المليح. اليوم خرجوا الناس الخرفان مزيانين، الثمن شوية راه. انت شوف تبارك الله. دابا تقريبا بحال هذا راه داير 105 106 تبارك الله. ها هو داكشي اللي قالنا الملك الحسين 120 تقريبا تبارك الله. الثمن شاد بلاصتو. وهذا المرضي شحال ثمنه؟ هذا. 100. هذا بغا فيه 100. ولا غير انت بغيتيها؟ لا عطوني بغيتي فيه 100. الله يسخر لك المرضي. شحال بغيت تبيع؟ تبارك الله، تبارك الله، كاين اللي مليح. ها هو السي محمد تيقلب، واقيلا بغى يشري شي خروف. شحال كدير السي محمد في وسط الخرفان هنا؟ واه السي محمد، واش هو كدير في وسط الخرفان هنا؟ واش دخلتي في وسط المليح هنا المرض؟ اخويا زوين بغينا نتغداو ولكن. شوف هذا، سول على هذاك شحال ثمنه هذا، شحال؟ سير سولو. شحال قال لك ثمن؟ تيهضر في التليفون، تيهضر في التليفون. تبارك الله. وشوف هذا السي محمد، والسي محمد شوف هذا كي داير، ها هو، ها هو هذا. تبارك الله. نعم، عجبوك القرون السي محمد، عجبوك القرون، عجبك الشطبي. الله يسخر. شحال ثمن هذا المرضي؟ هذا 122 جمله، والواحد هذا بواحد 130. شتي يا سي محمد، عندك 130 هذا، واش عندك 130؟ شتك تتقلب. ايوا لا اله الا الله. انت كتشوف تبارك الله، كلشي زين، ولكن راه حتى 130 و 140 راه زين. الشطبي هذا زوين. الشطبي دابا اللي عنده الكرون دايرين بحال هكا هو الشطبي. هذا هو الشطبي. والله يسلمك، الله يسخر. ونجيبوا واحد الدوره ونخدم ان شاء الله. نعم. نجيبوا واحد الدوره وغادي نخدم ان سير شاء على الله. الله، سير على الله، الله يسخر لك، سير على الله. قرب قرب. هنا كاين الزحام، يعني فين ما مشيتي الزحام، السوق عامر بزاف. ثاني الخير اخويا، 120 عطينا لك. عطينا ليا. وشحال بغيت تبيعوا؟ 135. 135. كي داير السوق اليوم؟ السوق غالي اليوم. هضر لي على الدريويش المسكين اللي باقي. الدريويش غادي قبل عيد الفلوس بزاف، الناس حاسبه والسوق خاوي والبشر اكثر من الغلب. طلع البشر داخل، مشيت للسوق، فين ما كاينه. كاين الغنم بزاف، كاين البنادم بزاف، والثمن كاين. تمام، تبارك الله. 29 السيمانه 1000 درهم اليوم. طلع السوق بزاف. طلع السوق. انت شو، تبارك الله، 50 قعدنا فيها 10. صبر معاه شويه. صبر معاه بجهه 4000 5000. انت كتبيع وتشري. هذا لا. ضروري ضروري ضروري. هذا درك صافي جا من الله. الجمعه اللي فاتت. الله يسخر. هضر لي على نجيب السيره ونجيب. بس شي واحد درك صغير فيه شي حبه ولا هما الناس ماشي مليح هادشي. كاين اللي كيكون عنده شي داير شي جدي ولا شي كيدير بها، وهذا كيزيد الحبه. هضر لي اليوم اللي بغى يجي يشري، اليوم اللي بغى يجي يشري من الجمعه هنا باش تنصحو. بنصحوا باش يجيب كريمه حد باقا الساعه، وما الساعه كتهز كيهز اصحاب الكواره. بالنسبه لهذوك الناس اللي تيبيعوا بالجمله، كتقول لي شحال هذا، تيقول لك اسيدي ما راه هو هذاك يجمع الكساب، راه كيجمع فلوسه نقيه، 10 مليون ولا 15 كيجمع فلوس، كيتسنى الضحيه 60000 50000 وسط الطريق يخرج. اللي تما تسرقت لنا السبب اللي خلات بين ديك السيمانه وخرجت هي ما كاينش مزال. وقول لي المرضي، واش انت كساب ولا كساب اخويا. كساب؟ فين الغنم ديالك؟ دابا نجي نصور معاك. ها انتم اللي كنتم واحد السيده. تبارك الله. تيبيع ويشري. تخا. ديال دار درس. تكلم الحاج، تكلم. الله عليكم. والله الا صابرين، والله الا بقاو فينا الدراوش عاقل. قلب اخويا، وري السيد اللي باقي هنا. قال لك منهم، والله الا ضايعين مساكن. كاين الراجل اللي كيجي يشري عنده كيتنهد، عنده 20 سنه واش كيعطيها لك، صافي كيتنهد. راه انت. الله سيدي، الله يحسن الأحوال. حتى واحد ما كره. 1000 واحد اجا ولي هنا، انت فين غادي؟ دير لي النمره واحد. هذوما اللي عندك سيكون. كل واحد اللي بغى شي حاجة مرحبا. احنا في الجمعة. هذا ما قاعد شوية بنادم وبنادم ما يشري ما زعما يشري اللي هارون غرا كيهرب. واش جمعت صحيح تبارك الله قد هذا 140 150. يا جبنا شحال ليس كل هذا يقول شي عليه ان شاء الله. مختار شيشاوة. لا لا كلشي بايعين حاليا دروك بايعين والله ما كاين. عنده اخويا عنده اكثر من 80 غادي المرات. غادي يستر الله تبارك وتعالى. شي واحد اليوم ولا غدا ماشي مشكل، ما النمرة عطا لكم بالحال. صافي تشبه ما عندكش مشكل. شحال هاد الفرطاس هذا؟ هذاك معناه اخويا ب 90. 90 هذا 96. كلشي مبيوعين هذا بقى هذا ثاني اخويا تباع فرطاس. الله يسلمك. غير هذا الشيء اللي قلت لك. تبارك الله هذا 120,000 ريال. 120,000 ريال. تبارك الله هادو ملاحين هذا. هذاك راه بغا يقول لك 140. شحال؟ 130,000 ريال تبارك الله.